بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. دخلت المكتبة قبل قليل فوقع نظري على كتاب للإمام الفقيه المحدث علي القاري الهروي المكي رحمه الله. اسم الكتاب المصنوع في معرفة الحديث الموضوع. علق على هذا الكتاب وحققه وراجع نصوصه فضيلة الشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمه الله. فأنا وددت أن أتحدث معكم قليلا بهذه المناسبة. طبعا أنتم عرفتم من اسم هذا الكتاب أن هذا الكتاب يتحدث عن الأحاديث المنتشرة بين أوساط الناس، الأحاديث التي هي غير صحيحة ومنسوبة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فأنتم ونحن كلنا نسمع دائما من على المنابر حديث ينسب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل. حول هذا الحديث في هذا الكتاب في صفحة 123 يقول: حديث علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل لا أصل له، كما قال الدميري والزركشي والعسقلاني. فهذا الحديث نحن نسمعه دائما. الآن نحتاج في أن لا نسمع الناس مثل هذه الأحاديث، لا نعترض على أحد، وإنما بأنفسنا لا نبين مثل هذه الأحاديث أمام الناس. كذلك سمعتم وسمعنا مرارا وتكرارا حديث قدسي يقول: كنت كنزا لا أعرف، وفي بعض الروايات كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف فخلقت خلقا فعرفتهم بي فعرفوني. جيد. فهذا الحديث كذلك لا أصل له كما قال العلماء. وهناك بعض الأحاديث الأخرى التي هي كثيرا ما نسمعها، مثلا حديث: ما من نبي نبئ إلا بعد 40. نحن نسمع دائما أن كل الأنبياء الله تعالى بعثهم عندما صارت أعمارهم 40 سنة، فيقول هذا ابن الجوزي رحمه الله إنه موضوع، هذا الحديث لا يصح. وتمام كلام ابن الجوزي كما نقله السخاوي في المقاصد الحسنة يقول: لأن عيسى عليه الصلاة والسلام نبئ ورفع إلى السماء وهو ابن 33 سنة، فاشتراط 40 في حق الأنبياء ليس بشيء. انتهى. وقال المؤلف في الموضوعات الكبرى، هذا الكتاب يسمى الموضوعات الصغرى، وللمؤلف كتاب الموضوعات الكبرى، يقول فيه: ويعارض حديث التنبؤ على 40 نص قوله تعالى في يحيى: وآتيناه الحكم صبيا. الله تعالى يقول عن يحيى عليه الصلاة والسلام في القرآن، يقول عنه: وآتيناه الحكم صبيا. وقوله تعالى في يوسف: وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا. فيقول في الأخير: ولو ثبت يحمل على الغالب، صح هذا الكلام فيحمل على الغالب، وإلا هناك بعض الأنبياء الذين الله تعالى بعثهم وهم في أقل من 40 من عمرهم. فلذلك كثيرا ما نسمع مثل هذه الأحاديث، وهذا الكتاب طبعا فيه أحاديث كثيرة جدا، نسمع مثل هذه الأحاديث. لا ينبغي لنا أن نعترض على أحد عندما يبين، ولكن نفهمه بطريقة حسنة ونقول له أن هذا الحديث لا يصح نسبته إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ما ينبغي لنا أن ننسبه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. ونحن بصفة العلماء يجب علينا أن نبتعد من بيان مثل هذه الأحاديث والتي هي غير صحيحة وموضوعة أو هي ضعيفة جدا، لأن هناك أحاديث كثيرة صحيحة. لماذا لا نختار أحاديث صحيحة بدل هذه الأحاديث الموضوعة؟ بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.